تسمم غذائي جماعي في الدار البيضاء بسبب الخبزة العجيبة. قبل المرور إلى التفاصيل، لا تنسى عزيزي المشاهد أن تضغط على إعجاب والاشتراك في القناة لتتوصل بكل الأخبار أولا بأول مع التفاصيل. بعد وقائع مراكش وتيزنيت وغيرها من المدن المغربية، عاشت مدينة الدار البيضاء أول أمس الأربعاء تجربة تسمم غذائي جديدة. كان ضحيتها حوالي 30 شخصا بعد تناولهم وجبة شعبية معروفة بالخبز العجيبة في أحد محلات الأطعمة السريعة بسباتة، والتي لا يتجاوز سعرها في الغالب 10 دراهم. والمكونات أساسا من الخبز، البيض، البطاطس، الأرز، المايونيز والمرتديلا ومكونات أخرى. مدير مستشفى سيدي عثمان، أحد المستشفيات التي استقبلت المصابين في البيضاء، أكد في تصريح صحفي أن حوالي أزيد من 60 مصابا يعانون من أعراض مثل القيء وآلام البطن والإسهال، وذلك نتيجة تناولهم وجبة غذائية تسببت في تسممهم جميعا.